Chicago rapper Lil Durk is in police custody this morning. And he was allegedly involved in a murder for hire plot. مغني الراب الشهير ليل دورك تم القبض عليه ويزعم أنه متورط في واحدة من أقوى الجرائم في أمريكا وهي القتل مقابل الأجر. الأمر ليس بسيط بتاتا لأنه كيتعلق بتخطيطه لقتل إحدى أعدائه انتقاما لمقتل صديقه المقرب كينغ فون. هذه ليست قصة عادية ولكن قصة كتدور حول الانتقام والولاء ومخطط مزعوم كيمتد من شيكاغو لوس أنجلوس. هادشي اللي وقع قامت به مجموعة من عصابة OTF الخاصة بليل دورك. OTF واللي كتعني Only the Family أي فقط العائلة. دعونا الآن نستعرض التفاصيل. هادشي اللي وقع لدورك غالبا غادي يخليه يودع ساحة الراب الأمريكي من بعد العديد من الألبومات والسينجلز اللي نزل مع روابا بحال دريك وجي كول وحتى أشهر مغني كانتري في العالم واللي هو مورغان والن، وكذلك اعتناقه للإسلام مؤخرا وتغيير اسمه لمصطفى عبد الملك. ليل دورك واللي قدر يحول أشهر أحياء شيكاغو واللي اسمه أو بلوك من مرتع للعصابات والجرائم والقتل المكان تقام فيه الصلاة، كما أنه صرح باللي السجل العدلي الخاص به تم تنقيته من جميع القضايا وأنه أخيرا غادي يبدأ من جديد وغادي يبعد على حياة العصابات وأخيرا رجع من الرهاب وقدر يتخلص من إدمانه للحبوب المهلوسة والكودين. A better leader. My main goal is peace, you know what I'm saying? Being with the family and staying out of bullshit, you know what I'm saying? And getting 100% on my deen. لحد الآن ليل دورك أصبح شخص مسلم ومسالم مركز في العمل الخاص به وكيساعد الناس، إلا وأنه في الآونة الأخيرة تم اعتقال دورك في فلوريدا بتهم تتعلق بالتخطيط للجريمة والقتل. ووفقا للمدعي الفيدرالي يزعم بأن دورك وخمس أشخاص آخرين من مجموعة OTF كانوا جزء من خطة للانتقام من عصابة كواندو راندو. هذا كله بسبب مقتل كينغ فون سابقا في نوفمبر 2020. كينغ فون واللي حتى هو كان من أعضاء OTF وتم قتله بسبب خصام وقع ما بين أعضاء OTF وأعضاء عصابة كواندو راندو. هذا ما أدى لتبادل إطلاق النار واللي أدى إصابة فون ووفاته. مرت 4 سنوات على هذا الحادث وعلى ما يبدو لي أن ليل دورك لم ينسى رغم أنه قرر تغيير حياته والبدء من جديد والابتعاد عن حياة العصابات، لكن على ما كنظن أن هذا كان مجرد تمويه لكي يعمل في الخفاء وينتقم لصديقه كينغ فون. وكذلك أظن أن حرب العصابات والسيطرة في الأحياء لا زالت تجري في دمه. ولكن واش فعلا ليل دورك متورط أم مظلوم فقط؟ مؤخرا ومن بعد العديد من التحقيقات السرية السلطات الفيدرالية غتكتشف أنه سافر أعضاء من فريق ليل دورك لوس أنجلوس نيابة عنه وكان لديهم هدف واحد وهو الذهاب لوس أنجلوس وتصفية كواندو راندو، ولكن في النهاية أدى هذا العمل لمقتل ليل بوب ابن عم كواندو. هذا بصفته كان انتقام المقتل كينغ فون. 19 غش 2022 كان كواندو وابن عمه ليل بوب في لوس أنجلوس يتجولون في المدينة وكانت ديك الليلة تبدو عادية. لاحقا غادي يتوقفوا في محطة لتزويد الوقود قرب بيفرلي سانتر دون علمهم أن هناك سيارة أخرى تتبعهم، وفاش غادي يوقفوا غادي يكتشفوا باللي سيارة بيضاء تقترب ببطء وبحركة مفاجئة غادي يبدأ إطلاق النار عليهم. Right now the search is on for 3 people who police say shot at a Savannah rapper, killing a member of his entourage. It happened in Los Angeles and cameras captured the aftermath. الضحية اللي غادي يتصاب بجروح خطيرة كان هو ابن عم كواندو ليل بوب. وبعد إطلاق النار تم استدعاء الشرطة والإسعافات وتحولات محطة الوقود لمسرح للجريمة وحاول المسعفون ما أمكن ينقذوا حياة ليل بوب لكنه توفى في مكان الحادث، وهذا الشيء كامل كان في مرأى أعين ابن عمه كواندو وهو مصدوم. Savannah rapper Quando Rondo, a passenger in that car, frantic at the sight. It all started at this mobile gas station at 5:30 Friday evening. What's the point of music? You don't know? It's not always to have fun. It's not always to have fun. Sometimes it's to help people find themselves because music is frequency programming. ولكن انتظروا، بغيت نطرح عليكم واحد السؤال. حتى نتوما غالبا فاش غتكونوا كتسمعوا الموسيقى كثيرا ولا عند استعمال السماعات كتحسوا بالعياء والإرهاق، وهذا كامل بسبب التردد اللي مصنوعه به الموسيقى واللي هو 440 هرتز والذي يخالف التردد الطبيعي الخاص بنا واللي هو 432 هرتز. أخيرا
جبت لكم الحل. بغيت ننصحكم باحدى التطبيقات واللي انا شخصيا كنستعملها واللي كتحول اي حاجه كتسمع ليها سواء في البيسي سواء في التليفون لتردد 432 هرتز، وغير جربوها راه ما غاديش تندموا. If I play with those frequencies, right, I can target certain parts of the mind. Or if I want you to go to sleep, or if I want you to go into a meditative state, I can make my music do that. بالنسبه للمستعملين ديال البيسي راه كاين اضافه كروم الخاصه بالتطبيق واللي معك كتاكتيفيها كتبدل لك التردد سواء ديال يوتيوب سواء ديال سبوتيفاي او ديزير او جميع المنصات الموسيقيه. وراه جاي واحد الفيديو على الترددات والمخدرات الموسيقيه باش نزيد نشرح لكم الموضوع اكثر. رابط الموقع غادي تلقاوه في صندوق الوصف، فيه غادي تلقاو الاضافه ديال كروم وغتلقاو رابط كذلك التطبيقات سواء في اندرويد سواء في اي او اس. نكملوا. خلال تحقيقات قدم بعض الشهود تقريرات تفيد مغادرة سيارة بيضاء مسرعة بعد الحادث. هذا الشيء اللي غادي يخلي المحققين يعرفوا بأن هذه العملية مخطط لها بعناية وماشي شي صراع ولا شي حاجة ديال الشارع يعني. طبعا الخبر دار ضجة سابقا، وهنا بدأت السلطات في ربط خيوط الحادث بشبكة من العداوات والمنافسات اللي كانت ما بين عصابة OTF وكواندو راندو. وحسب الادعاء فليل ديرك يعتبر العقل المدبر لهذا المخطط لأنه متهم بالتخطيط للانتقام لمقتل صديقه كينغ فون في 2020. هذا الأمر لم يكن متعلق بمقتل كينغ فون، وكان متعلق بحفاظ ليل ديرك على سمعته وولائه تجاه أعضاء OTF. ويزعم الادعاء أن ليل ديرك كان ضروري ياخذ قرار بحال هذا لكي ينتقم لصديقه، كما أن هناك جزء أساسي في القضية كيقول أن الأعضاء اللي قاموا بالجريمة وعدهم ديرك بمكافأة مالية ومناصب أعلى داخل عصابة OTF. هذا ما شجع الأعضاء على الذهاب إلى أقصى حدود، كما أن المدعي العام قال أن الهجوم لم يكن عفويا بل كان تخطيط طويل ومتعمد، وأنهم سابقا سافروا لإيلاي لأجل متابعة تحركات كواندو راندو والعصابة ديالو، وأن الهدف الأصلي هو كواندو وليس ابن عمه، ووفاة ابن عمه كان مجرد خطأ. It scarred me the most. That was my man. I love that. Look, boy, you know it's serious. If I go to sleep, pop on the mirror in my bed. That's the light in my line. كما أنه قال أن الكمين تنفذ بطريقة كلاسيكية، بحيث أن أعضاء OTF قاموا بتتبع كواندو واللي كان راكب على كاديلايك سوداء منتظرين الفرصة لشل الهجوم. وتظهر وثائق المحكمة أن بعد الحادث توقف أعضاء OTF مطعم إن أوت حيث ناقشوا المدفوعات مع أحد كبار العصابة قبل التوجه لسان دييغو للحاق برحلتهم والعودة لشيكاغو. وتظهر السجلات أنه تم تبادل دفعة مالية كمكافأة على القتل. والجزء الأهم هو أن ديرك هو المتهم بتمويل كل شيء، وهو الذي وفر الأموال اللازمة لرحلات الطيران والأسلحة، وهو اللي نظم كل شيء، ومساعده كون جرانت واللي نسق كل شيء ورتب الإقامة في الفنادق واشترى أقنعة للتخفي ووجد سيارتين فاخرتين للمجموعة. تخيل معايا دابا هادو غاديين يديروا هاد الجريمة وغاديين بسيارات فاخرة. هذا غريب نوعا ما. هذه القضية كاملة تعتمد على سجل الرحلات والكاميرات، وهذه بحد ذاتها أدلة قوية داخل المحكمة. وإلا قبلت المحكمة الادعاء فممكن ديرك يتحمل كامل المسؤولية ويقد يتحكم بالإعدام أو السجن مدى الحياة. ما زاد الطين بلة، وهو من بعد هذا الشيء اللي وقع ليل ديرك لقاوه حاجز رحلتين لدبي وسويسرا، وتم إلقاء القبض عليه في ميامي وهو يحاول مغادرة أمريكا نحو إيطاليا عبر رحلة طيران خاصة. منذ رحيل كينغ فون فالجميع كان كيطالب ديرك باش يقتص وينتقم ليه، لكن من بعد ما ديرك قرر يغير حياته الكثير من الاشخاص طلقوا هاشتاغ سلايد فور فون واللي كتعني بشكل اساسي الانتقام لفون او رد الاعتبار ليه. وبعبارة اخرى الجميع كان كيطالب ليل ديرك بالانتقام لصديقه كينغ فون. لكن من بعد ما ليل ديرك اعلن في العام الماضي انه سيحاول تحسين صورته بعد سنوات من ارتباطه بحرب العصابات وغادي يحاول يبدا صفحة جديدة، الكثير رجح أن القضية سالات وما كاين لا انتقام ولا والو. وكما قلت لكم فانه اعتنق الاسلام وبدل سميته لمصطفى عبد الملك، واسس مؤسسه خيريه تحت اسم نيبرهودز هيروز، وحظي باهتمام كبير وتم تكريمه من طرف بلديه مدينته. لكن من بعد هذه الاخبار والاتهامات تم الغاء التكريم وسحبت منه شهاده التكريم. ليكن في علمكم انه سابقا ليل ديرك قال في احد اغانيه مع ناردو ويك
be on my page like Slav Vaughn. I know they trolling me. يقول للناس انتقم لفان، إنني أعلم أنهم يستفزونني. Got it back in blood, y'all just don't know that's how it supposed to be. أخذنا حقنا بالدم لكن لا تعلم ذلك. ولاحقا في نفس الأغنية غيقول Better do what Nardo said cause niggas die for pumping gas. من الأفضل أن تفعل ما قاله ناردو، لأن الناس تموت وهي تعبي البنزين. وهذا بحد ذاتها شرح للطريقة اللي انتقموا بها الفان وقتلوا ليل بوب وهو يعبي البنزين، لأنه عملية القتل كانت في سنة 2022 وحتى ليومنا هذا، يعني حتى لهذا الأسبوع عاد الشرطة الفيدرالية لقات القبض على ليل دورك. يعني كيف ما قال دورك أنهم انتقموا ليل فان وقالها في الأغنية، قال لهم راه خدينا حقنا ولكن نتوما ما كتعرفوش. وحتى اليوم عاد خرجت هذه الأخبار. كونوا أكيدين إلى استعملات هذه الكلمات في المحكمة فراه ليل دورك غالبا ما غاديش يخرج وغادي يتحكم بالسجن لمده طويله. ومن بعد ليل دورك غادي ينزل تويت وغادي يقول فيها ان الهدف ديالو هو ان لا يذهب للسجن ولن تروه يقوم باعمال اجراميه لكي يبدو رجل عصابات، فهو العصابات. شخصيا انا لا اظن بان الامور ستنتهي بشكل جيد، خاصه اذا توفرت ادله قويه تثبت ان دورك متورط فعلا، وغالبا سيواجه وقت طويل في السجن اذا ما كانش هنالك فريق قانوني قوي كافي لتفكيك ادله الادعاء والطعن في مصداقيه الشهود ضده. كذلك في القضايا البارزه كهذه واخا ما تكونش ادله مباشره يمكن ان يؤدي تراكم الادله الظرفيه والرقميه الى عواقب وخيمه. بشكل عام من المحزن حقا رؤيه مغنيي الراب الاثرياء متورطين في مثل هذه المواقف رغم فرص النجاح اللي حصلوا عليها، ودورك كان بامكانه من شحال هذه يفصل نفسه عن تلك الحياه، ولكن حرب العصابات في امريكا تجري في دم مختلف الرابرز وهي التي تحركهم. دونك الاخوان هادو هما تفاصيل القضيه وهذا الشيء اللي كاين لحد الان. الا كانوا هناك شي تفاصيل جداد ان شاء الله غالبا غادي ندوي عليهم وغندير عليهم فيديو، لان دورك كيتعتبر من اهم الرابرز في امريكا، والكارير ديالو اي المسيره ديالو في الموسيقى الامريكيه فريمون كبيره وتستاهل المتابعه. المهم الخوت وصلنا لنهايه الفيديو. الا عجبك الفيديو هبط دابا دير ليا واحد لايك، الا كنتي اول مره كتشوفني هبط دابا دير ليا سبسكرايب وفعل الجرس، وكذلك ما تنساش تكتب لي شي كومونتير زوين وتصحح لي شي حاجه قلتها غلط. كان معكم الباترون، بيس.